السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في قناة النخبة السعودية. تداول النشطاء عبر مواقع التواصل الاجتماعي مقاطع فيديو من مقابلة أجراها وزير الإعلام اللبناني الأسبق جورج قرداحي وردة فعله على عرض المقابلة التي أدلى فيها بتصريحات أشعلت أزمة مع السعودية. وقال قرداحي في المقابلة التي أجراها على قناة القاهرة والناس ردا على السؤال إن كان يجب الذهاب للسعودية، قال أنا لا أتنقل وحاج بقى أصحاب الألسن المغردة اللي بيقولوا متنكر وشرب من البير ورمي فيه حجر، بلاش هذا الكلام لأن هذا ليس صحيحا، وهذا من ضمن الحملة الخبيثة المدبرة التي كانت مفبركة علشان يمسوا بشخصي وبموقع الإعلامي والمهني وغيره. وأضاف والله نفسي دائما أروح السعودية كنت أعتبرها زي بلدي. تعرفوا أنا اشتغلت في MBC وأنا جزء من MBC، والMBC محطة سعودية، والMBC كان لها فضل كبير علي، وأنا كان لي فضل برضو على نفسي طبعا وعلى MBC، لكن الMBC هي التي أعطتني هذا المنبر حتى أطل من خلاله على كل العالم العربي. تفاعل المغردين السعوديين على تصريحات قرداحي، وقال المغرد سعودي الشهير عبر تويتر جورج قرداحي: السعودية لا تدعوني المهرجانات الفنية الحالية، قناة الMBC السعودية لها كل الفضل علي لأنها أعطتني منبر إعلامي لم يحصل لولا الMBC. أتمنى أن أذهب للسعودية لأنها تعنيني. وأضاف مغرد آخر جورج قرداحي: أقر وأعترف أني كنت سبب التوتر الذي حصل بين السعودية ولبنان، حيث كانت قد نشبت أزمة دبلوماسية كبيرة بين السعودية ولبنان على إثر تصريحات لجورج قرداحي أساء فيها للمملكة العربية السعودية وولي عهد السعود الأمير محمد بن سلمان وللملك سلمان وللشعب السعودي أجمع، عندما شتم بكلمات بذيئة المملكة العربية السعودية. ولكن صقور سلمان الحزم والمغردين عبر موقع التواصل الاجتماعي تويتر قاموا بتأديب هذا السربوط جورج قرداحي ليعلم هو وغيره أن السعودية ستبقى كبيرة وستظل كبيرة بإذن الله تعالى بجهود جميع السعوديين المخلصين من أبناء هذا الوطن الكبير.